السلام عليكم، معكم توزاني ديما من توزاني اوتوبيك. اليوم جيت لكم بنهار جديد، طوموبيل جديده كما كتشوفوا معايا، غولف 8.5. اللي جاو عندنا فيها اختلافات كبيرة على الجولف 8. بحال مثلا نبدا معكم بهاد les optiques اللي كيجيونا بتقنيات الاكيولايت، وهاد ضيقوهم شويه، اللي كيجيو تيتكاملوا مع هاد السطر هذا اللي تيجي اللي كيشعل لنا الضو في اللوغو كيكمل، وجاو مجبدين شوية هنايا من الجنب، وفيهم ايكيولايت rappel ايكيولايت. كتشوفوا معايا هاد السطوره هادو اللي جاونا بهاد الطريقة كيعطيونا plus d'agressivité، هما وهادو اللي دايرين هنا ودايزين الجنب تاع الطوموبيل، وعندنا واحد اخر هنا. تتشوفوا معايا هاد ال calandre اللي جانا فيه chromage بطبيعة الحال، هادي version style اللي كيجينا بحال هكا. عندنا les radars de recul هنايا. نجيو لكم هنايا ال pare-brise اللي جانا ب détecteur pluie، وعندنا détecteur ديال lane assist اللي ما خدامش في هاد الطوموبيل. عندنا la caméra ديالو ولكن ما خدامش. اجي معايا من الجنب، شوف معايا هاد les jantes اللي كيجيونا 18 pouces، كيجيونا منظر زوين. عندنا هنايا مرايات rabattables، عندنا كاميرا هنايا تاع 360، mais malheureusement ما عندناش les LED هنايا dynamiques. تجي معايا هنايا من جنب تشوف معايا هاد السطر اللي كنت قلت لكم. بطبيعة الحال البيبان عندنا clé-less، la clé اللي كتجينا بهاد الطريقة هذا، بحال اللي كنتو شفتو معايا في الفيديو ديال التورك، اللي بغى يرجع ليه قبل يرجع ليه. شوف معايا بهاد الطريقة هذا، plaque piano simple، très simple، logo فولكسفاغن. عندنا هنايا rappel فولكسفاغن، toit semi-panoramique كيجي بهاد الطريقه. اجي معايا من اللور بعدا، هاد les LED 3D اللي جات لنا بهم هاد ال 8 11. عندنا هنايا rappel ايكيولايت اللي كيجيونا بهاد الزجاجة هادي transparent مع 3D، جات design زوين. عندنا هنايا rappel جولف. شوفوا معايا ما عندناش شي sortie d'échappement لتحت. شوفوا معايا هنايا ال coffre، عندنا هنا caméra de recul. ال coffre اللي المساحة ديالو 380 لتر، بحالو بحال ال 8 11، ما كاينش شي اختلاف بيناتهم. نمشيو نشوفوها من الداخل. كما كتشوفوا معايا المساحة هنايا من اللور، كتشوفوا هاد l'espace ديال الرجلين هنايا، و déjà الكرسي راجع automatiquement فاش تخرج من الطوموبيل. عندنا هنايا المسافة الراس حتى هي كبيره. عندنا هاد ال toit اللي كيجي بهاد ال gris، كنا كنفضلوكم كيجي في ال noir بحال les versions اللي كثر من style. Clima bi-zone و digital. تتشوفوا معايا هنايا واحد deux ports type C. عندنا هنايا هاد les sièges اللي كيجيونا en cuir، وهاد الثوب هذا اللي كيجي بواحد الطريقة زوينه. وعندنا هنايا Alcantara. تشوفوا معايا هنا هاد التكايه اللي فيها جوج تاع les cup holders، وهاد ال rangement اللي كيعطيك l'espace كيفاش تدخل لل coffre. عندنا Alcantara هنا في البيبان باف. عندنا هنا هاد les lights اللي كيجيو دايرين على الطوموبيل كامله. السلامة فولكسفاغن معروفه، les airbags في الجناب قدام كلشي. تشوفوا معايا هاد les rangements تا هما اللي كاينين هنايا تا هما. Rangement في البيبان اللي كبير صراحه. اجي نشوفوا الطوموبيل من القدام. نبداو هنايا قدام، تشوفوا معايا version style اللي كيجي فيها غير ال siège ديال ال conducteur اللي كيجي فيه électrique وفيه siège noir. عندنا هنايا حتى هو كيجي فيه مساج. شوفوا معايا هاد ال light اللي كيجي من هنا، ديما كنقول لكم الموف اللي كيجي مع اغلبية ديال الطوموبيلات. شوفوا معايا هنايا هاد ال guidon اللي اختلاف بينو وبين الجولف 8 اللي جا شكاو منه بزاف الناس، وهذا الشيء تتشكر عليه فولكس فاغن اللي دارت بعين الاعتبار هاد القضيه. هنايا كان فيهم touch، تتكون سايق تتقيس بحال هكا بلا ما تعيق، تتقاس touch تتبدل لك شي حاجه، هي حاجة بسيطة ولكن كتعذبك شوية في هكا، تجي مزعجة شويه. دابا جاو هكا clic، des boutons réels مزيانين اللي كنفضلوهم ديما. عندنا هنا ال touch اللي بعيد على conducteur، بحال هادشي اللي بعيد على conducteur تيجي زوين بحال هكا touch. Les commandes ديال la lumière. عندنا cockpit digital. شوفوا معايا هنايا l'écran اللي كترحب بكم بهذه الطريقه، كتجي كبر من l'écran déjà ديال اللي كانت تجي قبل. تحكم في الصوت بحال هكا ولا بحال هكا. عندنا هاد les lights اللي ممكن يتشعلوا بهاد الطريقة هادي بلا كاع ما تقيسهم. عندنا هنايا start and stop، عندنا parking، عندنا هنايا ال commande ديال boîte à vitesses، frein à main électrique، هادشي auto hold، هادشي déjà اللي ولا في كاع الطوموبيلات. عندنا هنا les ports type C، هنايا commande clima اللي كدير بحال مثلا هكا، عاد ممكن تحكم منها من l'écran، وتا les modes sport وداكشي كما كنت قلت لكم déjà في الفيديو سكودا اللي تشوفوه قبل. كنفضل انا تكون عندي bouton هنا اللي من غير منها les modes، ماشي خاصني حتى ندخل l'écran وعاد نمشي نبدل منها mode sport ولا mode normal. اذن عندنا هنايا chargeur sans fil بحال هاد الطريقة هادي. عندنا هاد les rangements هنايا و cup holder جاونا هنايا، allume-cigare و 12 فولت. هنايا الطريقة هادي باش تشد شي كاس ولا شي حاجة باش ما تبقاش تتحرك الا كنتي في شي بلاصة شوية ما هياش. شوف معايا هاد ال rangement اللي عندنا هنايا اللي كبير صراحة. هنا هاد الفيكار اللي جانا بهاد الطريقة زوينه، ديما les matières هنايا gouma، les matières ديال فولكس فاغن اللي كيجيو بهاد الطريقة زويونين. ندوي لكم على ال toit كيفاش تيبان. و déjà ما عجبنيش هاد ال couleur، كنا دارو noir في هاد la version style اللي هي اللي قبل من ال R-Line، كنا déjà دارو كحل يجي زعما واحد الديكور احسن. نقول لكم على ال motorisation ديال الطوموبيل اللي ديما جاتنا بحال اللي قبل 150 chevaux 2 litres turbo TDI و 360 نيوتن متر. شوفوا الطوموبيل في الطريق ونتيستيو 0 100. كنفضلكم كانوا دايرين لنا les amortisseurs هنايا حيت ال capot شوية تكبر. ال light اللي جات ديما بهاد الطريقة كتعطي منظر زوين. دابا الغروب ممكن تصور لهم الغروب بهاد الطريقه. في هاد البلاصة هادي اللي عطاتنا هاد المنظر زوين. شوف معايا بهاد الطريقة هادي ديال الغروب زوين، نشوفوها دابا في الطريق. نجي لكم دابا ندوي لكم على واحد المعلومة اللي déjà قالها لي مول la voiture، بان هاد ال version style اللي ما كيجيوش فيها les modes، كيجي فيها S déjà في هنايا في ال boîte à vitesses، mais les modes conduite éco sport ولا sport plus ما كيجيوش فيها. كتشوفوا معايا هاد l'éclairage d'ambiance اللي كيجي بطريقة زوينه، هاد ال violet اللي déjà قلت لكم في الفيديو ديال سكودا بانه احسن لون اللي كيجي مع les voitures كاملة. عندنا Apple CarPlay لي sans fil في هاد الطوموبيل. Consommation moyenne ديال هاد الطوموبيل كما كتشوفوا دابا 8.9، ولكن déjà كان كيسوقها بطريقة agressive شويه. Mais normal كيجي في وسط المدينة 7%، برات المدينة تتهبط، ممكن تهبط حتى 5%. طوموبيل déjà stable بزاف les virages، كيما معروفة فولكس فاغن من كيما كنا تنقولوا ليها الزيبرا قبل جولف 4. ديما stabilité زوينه. هادي جات plus calme في الداخل ديالها l'habitacle، واحد style زوين في الصوغان، مريحه بزاف. دابا نتيستيو معكم 0 100 ونرجعو ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا معنا puissance اللي déjà زوينة بحال déjà اللي قبل، غير هي في 0 100 فيها تجي 8.8 secondes. نقدروا نساليو معكم الفيديو هنايا. كما كتشوفوا الطوموبيله حنا سالينا بكاع les options اللي فيها. ما تنساوش déjà تهبطوا لتحت الوصف، تاخذوا فيسبوك، انستغرام، تيك توك ديالي، تابعوني فيهم. ديروا like، partager la vidéo مع صحابك، دير abonner.